الصباح. واخيرا حنايا وصلنا المغرب. المهم الحمد لله وصلت المغرب 6 الصباح، والباقي معايا، بقى معايا، غنمشي معاكم هاد النهار بالتفاصيل. اللي بغى المهم يفهم كيفاش كيخدم ال club ديال المغرب هنايا مع ديال المغرب مع ديال اسبانيا اللي كيديو يعني اللعابه. Luego te lo paso. Néstor, te hago una foto. ¿Qué tal? ¿Qué te pareció? هو المغرب كلشي كيعجبو فيه. هاك اليندير. اسمح لي. تصورني بال live. احنا في باب ديال القنصليه هنايا باش غيدفع شي visados. القنصليه ديال اسبانيا في المغرب. معايا نيستور. اخيرا هانتوما قرعه الماء ما يخليونيش ندوزها، ولكن صافي نرجع بحالي، نرجع عند ولادي حتى انا توحشتهم. المهم غنخليكم وحنايا على نكمل معكم فيديوهات. اللي بغى المهم يسقسي شي حاجة كيف دوزنا هنا في طنجه، اللي تفعلوا لهم على الفيزا، على كيفاش دازت، وعلى القنصليه، وعلى الموعدات ديال الفيزات، ديال اي حاجة واي حاجة ديال ال extranjería. الا بغيت تواصل معنا مرحبا. بعد يومين ولا يومين ديال الشقة ديال الثمن الجديد هو الحمد لله كلشي تم بخير وعلى خير. صافي تقدموا اللبسات كاملين وغنمشيو نرجعو بحالنا الديور ديالنا عند ولادنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم بحال ديما في قناتكم قناة سلمى مدريد. هاد المرة هذا غنهضروا على بزاف د الناس اللي كيدخلوا عندي في التيك توك كيسقسوني على علاش كنت في المغرب، فوقاش مشيت وفوقاش رجعت. المهم المغرب كما شفتوا هودنا على بعد واحد الاتفاقية اللي كاينه مع ال club ديال مالاغا، مالاغا طنجه. اتفاقية كانت يعني يجيبوا اللعابه من طنجه. المهم كيجيو من طنجه لهنايا. المهم مشى المحامي باش طلب لهم الفيزا وكلشي. والناس اللي كيسقسوني على المحامي على نيستور اي حاجة، المهم غنقول لكم النمرة ديالي الا بغيتو تخلوها عندكم مسجله نكتبها لكم هنايا. اي حاجة بغيتو تواصلوا مع المحامي ممكن تتصلوا بيا، وديك الساعة نشوفوا ال caso ديالكم. وعن طبعا غندوزو لنيستور، وراه هو مرة كان كيطلع معايا في اللايفات، ماشي هذه اول مرة. وكذلك كان هو كان قدم على شي الناس اللي عندهم غير ربحية no lucrativa، حتى هي يعني دفع للناس اللي في المغرب. المهم الناس اللي كانوا عملوا contratación مع نيستور وصافي. ومن تما كانت ديال الاتفاقية ديال الكره و no lucrativa، ومن تما خرجنا شوية تسالينا. ولكن صراحة الله كانت واحد الثمن يعني واحد الباليفه، لانه كنت من اجتماع مع ال club، من بعد مشينا تلاقينا داك السيد اللي عنده no lucrativa، عاود مشينا تلاقينا واحد السيدة اخرى حلوة، ولكن ما نعستش انا نهائيا. المحامي مشى في الصباح رجع، وصلنا يعني مع 6 ديال الصباح، كانت الطيارة ديال 6 الصباح، ولكن الرجعة هو رجع بالليل. انا صراحة الله ما بغيتش نرجع بالليل، بقيت حتى الغدا ديالو. صافي رجعت في الطيارة ديال غدا ديالو، مشيت المهم تقديت شي شوية، ولكن في الاخر ما قدرت نتقدى اولا نتاخر حتى شي حاجة، لان كان الجمعة وانا نهار الخميس منين وصلت تما يعني مشيت للدار، خليت ال maleta ديالي، المهم ماشي maleta كما شفتوني راه ديت غير mochila، ورجعت و صافي بقيت جري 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 جري، ما وصلت للدار حتى كانت تقريبا شي 11 الليل، وجاني واحد الخوف غنضحكوا عليه بزاف والله العظيم الا واحد الخوف. نعست، كنت مهلوكه ونعست، وصراحة الله انا ماشي خوافه بالعكس، يعني انا كان حديد الطابله ولا داكشي كتحرك لي التليفون. المهم انا ماشي خوافه بالعكس، انا فيما كان شي حاجة كنتلاح في la piscine. ولكن عمر جاتني الخوفه لحقاش الغلط ديالي. المهم ما كنتش ديت مفاتيح ديال واحد الدار ومشيت لواحد appartement، واصلا الوالدة قالت لي يمكن ما فيهاش الضوء وهادي، وصافي قلت صافي ما نقربش اصلا تما. مشيت من الدار ديالنا وجاتني واحد الخوف، عرفتي والله العظيم الا عمري خفت بحال هاد المرة هادي. نعست مع كان الظلم، صافي غير مشيت، المهم دخلت عملت الدوتشا، قلت تحيد عليا العيام، عرفت الريح كان غير الريح في السطح، كنسمع الطبقة من فوق مني وكنقول واش كاين شي حد الفوقي، وهي كان الريح في السطح مرة، راه اش غنقول لكم داز عليا. وقالت لي واحد البنت مسكينه، واحد السيدة مشيت معايا، قلت لها يلا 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 وصلنا غير الباب حتى نطلع للدار نشد الباب، هي كتقول لي وكتحسب لي الدروج، عرفتي راه دوزناها مزيانه. المهم قلت نشارك معاكم التجربة ديالي ديال الخوف. هذه اول مرة يعني مشيت للدار ديالنا بوحديتي، دائما يعني مع الدار كبيرة كتخاف، ما عرفت دائما كنت كنمشي اما مع ولادي ولا كنمشي مع الوالدة ولا الوالد او لا، ما كاين حتى شي حاجة، ولكن بوحديتك في الدار ما شاء الله يعني الدار بوحدك راه عاد تخاف. من بعد الخوف ومنين نط ضربتني الفيقه، شفتها كانت شي 7 ديال 7 وقسم هيداك، شفت الضو في الزنقة، صافي قلت لا دابا صافي الحمد لله انا ارتاحيت. مع كيجيك الخوف غير بالليل، نوض ضربت الدوتشا صافي خرجت مشيت لا ماشي لبني مكاده، مشيت لكاسافاراطا جبرتها مشدودة، من كاسافاراطا طلعت مدينة، قلت نمشي نجيب داك كولونيا ديال المدني وهذا حتى هما جبرتهم مشدودين. صراحة الله المغرب على الاقل في طنجه نهار الجمعة في الصباح ما كيكون حتى شي حاجة، وحتى في العشية بزاف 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 ديال الحوانات كيكونوا مشدودين. المهم ما عنديش نطول عليكم بزاف لان طولت. الناس اللي بغاو يتواصلوا معايا على المحامي عاد تقولوا علاش عاودتيني هادشي كامل اللي وقع لك في المغرب، لان الناس اللي قالوا لي واش هودتي كانوا كيسقسيوني اجي عندنا لطنجه مرحبا مع الفيديو اللي عملت في التيك توك، كيقولوا لي الناس اجي تبات معنا، اجي جلس معنا، اجي هادي. نقول لهم شكرا لكم بزاف. يعني نتوما عارفيني انا ساكنة في طنجه، ماشي ساكنة في شي مدينة اخرى، وكنت مثلا مشيت للرباط ولا مشيت شي حاجة راه ضروري كان نمشي للاوتيل، ما كيعجبني نتقل حتى شي واحد، ما نمشي عند حتى شي واحد للدار. كنقول لكم شكرا لكم بزاف اللي كتبتوا لي قلتي لي اختي سلمى مرحبا بك، حنا مغاربة يعني معروفين بالكرم، الله يرحم والديكم. ولكن الواحد ملي كيكون مسافر يعني الا ما كانتش الدار ديالو راه من الاحسن يمشي اوتيل، يعني ليلة وحده 30 الاورو ولا 40 الاورو ماشي شي حاجة بزاف، وما كتقلش على عباد الله، كتعرف الناس يبقاو يوجدوا وهادي. شكرا، ما خصنيش يعني نتقل حتى على شي حد. مشيت للدار ديالنا واخا خفت بزاف، يعني في الاخر الحمد لله رجعت. نتوما تشوفوني كما كيقولوا غنيمة. المهم الحمد لله كلشي مزيان داز. واللي بغى يتواصل معايا على المحامي الرقم 0 يعني 0034 هو 601 36 82 30. على اي حاجة، على non lucrativa ولا على الفيزا ديال ال tourisme ولا على الكلوبات، الاتفاقيات ديال الملاعب حتى هما ديال الكره اللي المهم في المغرب اللي عندهم يعني grupos ولا club ديال المغرب بغى يعمل شي اتفاقية مع شي ملعب هنايا، راه عندنا اتفاقية مع ال club ديال مالاغا، وكاين مع اتفاقيات مع جوج ديال هذا ديال الناديات، وقدر ان شاء الله من هنا لقدام يكون اتفاقيات اخرين. المهم الا كاين شي واحد بغى يتواصل معنا كذلك على الاتفاقيات ديال النادي مرحبا. شني بغيت نقول لكم، انا غنخليكم بعض الفيديوهات بعض اللقطات هيدا مزيونين في طنجه، ونشوفكم في فيديو اخر، واي حاجة احتاجتوها مرحبا بكم. شكرا لكم، السلام عليكم.